Va bien ورانا ملاح وقوه ضاربه، وحنا مسمار ما نصنعوش. تبون فاشل. Les projets. تبون فاشل، حكومته فاشله، وقياده اللي راهم معاه ويزوقوا له في الطريق فاشلين. لازم يروحوا لمصلحه البلاد. انا ما عنديش عداوه مع تبون، ما عنديش علاقه معاه، ولكن تبون فاشل. تبون دار اخطاء كبيره فادحه دبلوماسيه. قلت لهم عده مرات ما تخلوش تبون يهدر او يهدر فرفاره. هذا تبون هذا تخلوه يبدا يهدر، يبدا غير يطرش، تبقى قاعد في قهوه. تبون، الجزائر ماشي رزقك، وما تهدرش كلي راك في دارك، لان كلام كرئيس جمهوريه راه مسؤول، وكي تهدر برا راهي دبلوماسيه. Bien sûr. اخر خطا داروا تبون، وتكلموا معايا عده ناس وقلت لهم رايح يكلف الجزائر ضربه قويه في المستقبل، في المستقبل القريب مش البعيد، قريب. الاعلان تاعو اللي داروا في روسيا، اول حاجه استقبال رئيس الجمهوريه في زياره رسميه لروسيا يستقبلوا وزير فلاحه، هذه غير مقبوله. لو كان جات الدوله دوله والرجال واقفين، يعاود يطلع في الطياره تاعه ويرجع. عبد العزيز بوتفليقه كون ضرب l'escalier وعاود طلع. مانيش عارف، ولكن احتراما لسياده Bien sûr. الدوله الجزائريه، Bien sûr. لان الدوله ماهيش رزقنا. ايه bien sûr، لازم الجميع. نحافظوا عليها. Voilà. هنا صورة الجزائر، رئيس يستقبله وزير الفلاحة، أنا عبد الضعيف يوسف باجة ما نقبلهاش روحي، مانيش رئيس مانيش وزير، كو يستقبلني وزير فلاحة ما نقبلهاش. كيفاش رئيس في زيارة رسمية لروسيا يستقبله وزير الفلاحة؟ واحد ما هضر. هذه واحدة، لأن الإعلام كاع حاكمينهم، ينفخوا غير في العجلات كما كانوا يديروا جماعة السيارات. ثاني حاجة، قال لهم لازم نلقوا بديل للعملة.